مرحبا، يسعد لي كل اوقاتكم اعزائي متابعي قناة ام ايفا. رمضان كريم علينا وعليكم، ينعاد على الجميع بالخير والسلامة يا رب. وصفتنا لليوم هي الفيليه مع الفطر. مقادير هاي الوصفة، عندنا صدر الدجاج، عندي هون كيلو. طبعا مو ضروري تتقيدوا بالكميات، الكميات اختيارية. عندي هون 2 حب بصل مقطعين شرائح، عندي هون فليفلة ملونة مقطعة شرائح، وعندي هون الفطر. طبعا والفطر ممكن تستعملوا البني او الابيض نفس الشي، والبروكلي اختياري ممكن تضيفوا او لا. في عنا هون البهارات، عنا الكركم، عنا الكاري، وعنا كزبرة، كمون، فلفل اسود، فلفل احمر، وبودرة الثوم، والملح حسب الرغبة، والاوريجانو. طبعا الكميات كلها ملعقة ملعقة ما عدا الفلفل الاسود ملعقة صغيرة، والملح حسب الرغبة. هلا راح فرجيكم طريقة تقطيع الفيليه الصدر. راح فرجيكم طريقة التقطيع. نقطع اول شي هيك، بعدين بنلف بالعكس كأنه مقطع على شكل مربعات. طبعا كمان نحتاج لزيت. هلا بنبلش، بنخلط التوابل مع بعض. وبنبلش نتبل قطع الفيليه اللي عنا، وبهذا الشكل تبلنا الصدور الفيليه. هلا رح نبلش نضيف شوية زيت، هلا بنبلش نضيف عليها قطع الفيليه. راح نشوحها من الطرفين. وهيك الصدور اخذوا اللون اللي انا بدي اياه، راح اشيلهم احطهم على جنب. من الطرفين. راح بلش ضيف البصل. وبنضيف الفليفلة الملونة وبنخلطهم مع بعض. رح نضيف ما تبقى من التوابل. ونخلطهم. نضيف البروكلي. والبروكلي اختياري، فيكم تضيفوه او لا. نشوح الخضروات شوي مع بعض. بنضيف عليها الفطر. نضيف باقي الكمية. بنضيف رشة ملح. هلا بنطفي النار. وهلا راح نضيفها للصحن الفرن. بصدقاكي. وهلا راح نضيف الخضروات للصحن الفرن الموجود عندي. نقلبهم مع بعض. ونبلش ونضيف قطع الفيليه أو الصدر الدجاج. بهذا الشكل. راح نضيف عليها فليفلة حمراء، وهي اختياري، والروزماري كمان اختياري، اللي ما بيحب ممكن ما يضيف. هلا بنغطيها بورق الزبدة، بعدين بالقصدير بندخلها للفرن. الفرن حامي من تحت وفوق، رح نتركها لحتى تستوي، وبعدين نحمرها من فوق. وهيك أعزائي المتابعين أكلتنا صارت جاهزة. رح نضيف عليها شوية بقدونس. إن شاء الله تنال إعجابكم الوصفة. لا تنسوا تعملوا like و share للقناة.